يا هلا. اليوم راح نعمل سوى حلا مستوحى من فخامة دبي، إغراء دبي بالشوكولاتة الذهبية. حلا التمر بالقهوة والزعفران، مغطاة بالشوكولاتة اللذيذة ولمسة من الذهب. يلا نشوف المكونات اللي راح نحتاجها لحشوة التمر الطرية واللذيذة. راح نحتاج 250 جرام تمر خلاص منزوع النوى، 50 جرام زبدة غير مملحة، ملعقة كبيرة قهوة عربية مطحونة ناعمة، ربع ملعقة صغيرة زعفران مطحون، وربع كوب فستق حلبي مجروش. أما لتغليف الشوكولاتة الذهبية فالمكونات بسيطة وبتعطي لمعة مميزة. نحتاج 300 جرام شوكولاتة بالحليب عالية الجودة، ملعقة كبيرة زيت جوز الهند، وأكيد رقائق ذهبية صالحة للأكل للتزيين. أول خطوة، نحضر حشوة التمر. في قدر على نار متوسطة نذوب الزبدة. نضيف التمر، القهوة العربية والزعفران المطحون. نقلب باستمرار حتى يصير التمر طري ويتماسك. بعدما تماسكت الحشوة نضيف الفستق الحلبي المجروش ونقلب زين. نترك الحشوة تبرد شوى، وبعدين نشكلها كرات صغيرة أو بيضاوية. ندخل الكرات الثلاجة لمدة ربع ساعة عشان تتماسك شوى قبل التغليف. الآن نجهز الشوكولاتة. في وعاء مقاوم للحرارة نذوب الشوكولاتة مع زيت جوز الهند في حمام مائي أو بالميكروويف. نغمس كرات التمر بالشوكولاتة المذابة ونتأكد أنها تغطت بالكامل. نرجع نحط الكرات المغطاة بالشوكولاتة على ورق الزبدة ونرشها برقائق الذهب قبل ما تتصلب الشوكولاتة. ندخل الصينية الثلاجة مرة ثانية لمدة 20 دقيقة عشان الشوكولاتة تتصلب تماما. وهيك بتكون حلاوتنا جاهزة. قدموها باردة واستمتعوا بالطعم الفاخر. لا تنسوا تشاركوا وصفتكم مع الأصحاب. وبالعافية.